الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا لك غطاءك فبصر اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كفار عن النعيم مناع الخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقيا في عذاب الشديد. وقال قرينه ربنا ما طغيته ولكن لكان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقدمت عليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلم بالعبيد. صدق الله العظيم. रोल नंबर 8।